السلام عليكم خوتي، معكم عيسى بالروحو. اليوم ان شاء الله غنحاولوا نبداو الدرس ديال البروبابيليتي، واول حاجه ان شاء الله غنشوفوها هو لو دينومبرومون اللي هو التعداد. اوكي، دونك شنو المعنى ديال اول حاجه غنبداوها في التعداد هو اون ديسبوزيسيون. سي كوا اون ديسبوزيسيون؟ دونك لا ديسبوزيسيون نعطيو مثال باش تفهموا ان شاء الله. اذا عندي ثلاثه الحروف ا بي سي، اوكي، بغيت نبدل لهم بلايص، يعني اما يكون عندي ا بي سي او لا ا سي بي او لا بي ا سي او لا بي سي ا او لا سي ا بي او لا سي بي ا. دونك هاد ثلاثه الحروف خاص كنبدل لهم بلايص، ا بي سي ا سي بي بي ا سي بي سي ا بي سي بي ا. مزيان. دونك شنو عندنا هنايا؟ هذه كتسمى ديسبوزيسيون. هذه ديسبوزيسيون. دونك شحال ديال ديسبوزيسيون؟ 1 2 3 4 5 6. دونك عندنا 6 ديال لي ديسبوزيسيون. مفهومه؟ مزيان. دابا شنو غنشوفوا شنو المعنى ديال ديسبوزيسيون اوردوني و ديسبوزيسيون نون اوردوني. غتوقع لهم مزيان، حيت من بعد تبقاو من فوا تيكون التمرين تحاولوا تخرجوهم، تحاولوا تميزوهم غير بهادي. واش غنعمل ا ولا سي؟ داكشي كامل اللي غنشوفو ان شاء الله من بعد. Donc disposition, كاينه disposition ordonnée ou كاينه disposition non ordonnée. OK, disposition ordonnée ou non ordonnée. Donc disposition ordonnée الترتيب فيها مهم. الترتيب مهم، كيهمني الترتيب. كيف الزمن؟ اذا عندك يقول لك ا بي، راه ماشي هي بي ا، كل واحد وبلاصه ديالو. ا بي ماشي بي ا، كل واحد البلاصه ديالو. اذا مثلا جوج الناس جالسين في كرسي، راه اللي جالس الاول هنايا وياخذ جالس حداه، ماشي العكس. اذا محمد جالس هنايا عند سفيان، ماشي هي سفيان عند محمد، كل واحد عنده البلاصه ديالو. هذا الترتيب هنايا مهم. اوكي، دونك غنشوفوا دابا ديسبوزيسيون نون اوردوني. هنايا ديسبوزيسيون نون اوردوني يعني الترتيب كيفاش عامل غير مهم. الترتيب ما كيهمنيش، يعني فقط انا مثلا انا عندي 10 الناس بغيت نهز منهم 5، دونك هنايا الترتيب ما قال لك فقط بغيت نهز منهم 5، يعني الترتيب ما كيهمنيش، ما كيهمش شكون الاولى شكون الثاني شكون الثالث شكون الرابع. اوكي، دونك هنايا الترتيب غير مهم، يعني ا بي هي نفسها بي ا كتساوي لنا بي ا. اوكي، الترتيب هنايا ما كيهمنيش. مزيان. دونك الديسبوزيسيون قلنا كاينه اوردوني و نون اوردوني. الترتيب الاوردوني الترتيب مهم، نون اوردوني الترتيب فيها غير مهم. دابا شنو غنشوفو؟ غنحاولوا نشوفوا une analyse combinatoire. L'analyse combinatoire, analyse combinatoire اللي هي لي موين، بعد لي موين اللي كنحسبوا بهم هاد سماكي لي ديسبوزيسيون. فهمتي؟ مثلا دابا انا عندي اغلبيه كنستعمل ديك سي ان بي اللي كتعرفوهم. هنا ا ان بي حنا نشوفوهم من بعد، اولا ان فاكتوريال اولا ان اس بي. اوكي، دونك غنحاول ان شاء الله نشوفوا هذه كتسمى اناليز كومبيناتوار. مزيان. دونك قلنا اناليز كومبيناتوار هما هاد لي موين اللي كنحسبوا بهم لي ديسبوزيسيون. مزيان. دابا شنو غنشوفوا؟ غنحاولوا نشوفوا اول وحده، اول اناليز كومبيناتوار اللي هي لا بيرموتاسيون. سي كوا اون بيرموتاسيون؟ لا بيرموتاسيون شنو المعنى ديالها؟ Donc, c'est une disposition اللي هي ordonnée. احنا فيها نستعملوا disposition ordonnée و non ordonnée. Donc هي واحد disposition اللي هي ordonnée. مزيان. باش تفهموا شنو هي permutation اباراتي اللي قلنا حاليا اللي هي ordonnée، هي مثلا كيقول لك انا عندي 4 ديال الكتوبه اولا اللي كان مثلا اغلبيه يشوفوا مثلا 4 ديال الكتوبه اولا بلاتي عندنا خليو ديك الحروف ا بي سي.
باش نسهلو المأمورية. أنا أ بي سي هادي دونك 3 د العناصر غنبقى نبدلهم بلايص، اسمها بيرميوتاسيون يعني التبديلة. داك لي زيليمون اللي عندك غتبقى تلعب بهم، عندي 3 ديال زيليمون غنبقى نبدلهم بلايص. دونك يا إما غتكون أ بي سي أولا أ سي بي أولا بي أ سي أولا بي سي أ أولا سي أ بي أولا سي بي أ. أوكي هادشي اللي عندنا. دونك 3 د العناصر بقيت كنبدلهم بلايص مزيان. شحال راني ندير لي ديسبوزيسيون هي عندنا 6 ديال لي ديسبوزيسيون. كيفاش غنقدر نحسبها ولا نبقى نحمق راسي؟ دابا إلا عندي أ بي سي 3 د الحروف ساهلة نكتبهم، ولكن إلا عندي 12 حرف ولا 12 أولا 27 حرف ولا شحال ما كان، واش غنقدر نبقى نبدلهم بلايص؟ ما نساليش هنا غدا. دونك كنا نعدلو حاليا، نعدلو واحد لاناليز كومبيناتوار من خلاله نقدروا نحسبوا البيرميتاسيون. اوكي، هاد البيرميتاسيون غنشوفوا فيها جوج الحاجات. هادي اول حاجه تي بيرميتاسيون هادي سون ريبيتيسيون. كيما سون ريبيتيسيون يعني الحرف ما كيتعاودش، عندنا فقط ا وحده بي وحده سي وحده. اوكي، الحرف ما كيتعاودش ا بي سي، كل حرف كاين بديجه. دونك سون ريبيتيسيون. شنو كنعدلو حاليا؟ كنعدلو ان فاكتوريال. ان فاكتوريال شنو هي القاعده ديالو؟ هي كنعدلو ان ناقص واحد، ان ناقص جوج حتى واحد. يعني مثلا الى عندي 6 فاكتوريال دونك هي 6 في 5 4 3 في جوج في واحد. دونك نشبر داك الرقم كنبقى نرجع للوري حتى كنوصل لواحد. اوكي، دونك هي 720. عندي مثلا 9 اولا 7 فاكتوريال. اوكي، دونك هي 7 6 في 5 4 3 جوج في واحد اللي هي 5040. مزيان. دونك مزيان. حاليا شنو عندي ا بي سي. دونك 3 ديال الحروف. كيفاش انا نبدلهم؟ انا نعملهم تبديل. دونك هي ان فاكتوريال اللي هي 3 فاكتوريال اللي هي 3 في جوج في واحد اللي هي 6 ديال لي ديسبوزيسيون. واحد جوج 3 4 5 6. دونك جبنا 6 ديال لي ديسبوزيسيون. مزيان. دونك ملي كتكون عندنا البيرميتاسيون سون ريبيتيسيون كنعدلو ان فاكتوريال. وملي كتكون عندنا اون ديسبوزيسيون افيك ريبيتيسيون، دونك شنو معنى ديسبوزيسيون افيك ريبيتيسيون؟ disposition avec, donc on a sans répétition. Sans répétition, il y a n factoriel. Avec répétition, يعني الحرف معاود. مثلا عندنا هنا ا جوج ديال ا بي بي بي، عندي واحد سي ومثلا 4 ديال دي. اوكي، دونك عندي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. دونك 10 ديال الحروف بغيت نبدل لهم بلايص. وهنا الحرف معاود يعني افيك ريبيتيسيون. دونك شنو غنعمل بحال اللي عندي هادي ان فاكتوريال، يعني غنعمل 10 فاكتوريال غنقسمها على شكون اللي معاود. معاوده جوج المرات يعني جوج فاكتوريال فوا بي معاوده 3 مرات 3 فاكتوريال، سي واحد مره دونك في 1 فاكتوريال، دي 4 مرات في 4 فاكتوريال. دونك غنحسبها. يعني القاعده العامه شنو هي؟ ان فاكتوريال على زد فاكتوريال في ار فاكتوريال في اس. المهم داكشي الحروف وصافي. في سي فاكتوريال ولا في اس فاكتوريال. اوكي، دونك 10 فاكتوريال هما عدد العناصر اللي عندي هنايا مقسوم على كل حاجه شحال معاود. معاود جوج مرات جوج فاكتوريال فوا بي 3 مرات 3 فاكتوريال، سي واحد مره 1 فاكتوريال، دي 4 مرات 4 فاكتوريال. اوكي مزيان. دابا شنو غنشوفو؟ غنعطيو واحد المثال بعدا كيقول لك عندنا كومبيان دو فاسون بوتون بلاسي 4 ليفر. عندنا 4 ديال الكتوبه، شحال من طريقه عندنا نقدروا نعوضوهم. دونك عندنا فيها ها كتوبه، عندنا هنايا عندنا واحد البلاصه فيها 4 كتوبه. اوكي، دونك عندنا 4 كتوبه مثلا فرونسي، العربيه، فيزيك، اس في تي مثلا. اوكي، شحال من طريقه نقدر اش كيقولوا نرتبها له؟ يعني اما من الفرونسي هنايا والعربيه هنايا والفيزيك هنا والاس في تي هنايا، اولا فرونسي العربيه فيزيك اس في تي فيزيك، اما نبقى ندير لهم بلايص. اوكي، شحال غتجينا؟ هي ان فاكتوريال اللي هي 4 الكتوبه فاكتوريال. 4 الكتوبه اللي هي 4 في 3 في 2 في 1 اللي هي 24 طريقه. 24 مانيير اننا نقدروا نبلاصيو هاد الكتوبه
هادو مزيان ياك. اوكي دابا شنو غنشوفو؟ نخليو ديسبوزيسيون اوردوني. غنشوفو لارونجمون. arrangement. طبعا سي اون ديسبوزيسيون اللي هي اوردوني، ولكن شنو الفرق ما بين لارونجمون والبيرموتاسيون؟ لا بيرموتاسيون كيقول لك ديك لي زيليمون اللي عندك كتبقى تبدل لهم بلايص. لي زيليمون اللي عندك كتبقى تبدل لهم بلايص. عندي 5 ديال الناس كنبدل لهم بلايص، 6 ديال الناس كنبدل لهم بلايص، يعني هما نفسهم كنبقى نلعب بهم. باغ كونطخ لارونجمون كيقول لك مثلا انا عندي اب 3 ديال الحروف وبغيت مثلا غير جوج ديال الحروف، اوكي، يعني اما ا اولا ا بي اولا ا سي اولا بي ا بي سي او بي بي و بي سي اولا سي ا سي بي و سي سي. اوكي دونك ديما عندي كنديو بعض العناصر من هذوك. اوكي حتى هي غنشوفو فيها شنو غنشوفو فيها، حنا نحاول نفهموها بالتمرين. حتى هي عندنا فيها جوج، عندنا ديسبوزيسيون اللي هي اوردوني و ديسبوزيسيون اللي هي بلوتو هي قلنا بان ديسبوزيسيون اوردوني، وكنحاولوا نشوفوا اللي هي بيرموتاسيون ولا arrangement sans répétition و arrangement avec répétition. باش تفهموها مزيان عدوا في راسكم واحد الحاجه، هو الكود ديال التليفون. ها هو كيدير 4 الارقام، 1 2 3 4 صافي. هنا شنو يقول لك؟ يقول لك بغينا نعدوا واحد كود ديال التليفون. كود ديال التليفون طبعا كيقول لك عدل الرقم اللي بغيتي، يعني واخا تعاود الحروف ماشي مشكل، واخا تعاود الارقام يعني زعما 4 زيروات ولا 5 الوحدات ولا اللي بغيتي شغلك هذاك. ولكن حنا نفترضوا بان الاوليه سون ريبيتيسيون، يعني الرقم ما يتعاودش. ما يمكنش مثلا تعمل 5651 يعني الخمسه ما يتعاودوش، الحروف الارقام ما يتعاودوش، يعني كل بلاصه تعطي الحرف واحد. اوكي رقم واحد بلوتو. حنا شحال عندنا من رقم؟ عندنا 10 ارقام، يعني عندنا 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9. دونك عندنا 10 ديال الارقام. مزيان. دونك هنايا في الخانه الاوليه شحال من رقم نقدر نعدل؟ يا اما ننزل رقم 0 اولا 1 اولا 2 اولا 3 حتى 9، يعني عندي 10 ديال الاحتمالات. مزيان. اذا الرقم اخترنا واحد الرقم، مثلا اخترنا الرقم 1، يعني هنا اول رقم غيكون هو الرقم 1، يعني شحال بقاو هاد الاحتمالات؟ قلنا الرقم اللي عدلناه هنايا ما نقدروش نعاودوه. دونك هزينا واحد الرقم، شحال بقى لنا؟ بقى لنا فقط غير 9، يعني حيدنا الرقم 1 مثلا، كيبقى لنا 0 2 3 4، دوك بقى لنا 9 ديال الارقام. مزيان. دونك اذا عاوتاني خسرت واحد الرقم هنايا، شحال يبقى لي الاحتمالات هنايا؟ يبقى لي هنايا 8 وهنايا غيبقى لي 7. اوكي دونك هي 10 9 8 7. كيفاش كنحسبها؟ شنو كنعدل حيت هو ارونجمون، كنعدل هنايا ان هنايا بي. ان هما عدد ديال الارقام اللي عندنا هي كبيره، عندنا 10 ديال الارقام. شحال من خانه عندنا؟ 1 2 3 4. دوك 4 ديال الخانات هي 4. دوك 10 من 4. القاعده العامه ديال ان بي شنو كتساوي لنا؟ عقلت دونك حاولوا تشوفوا هذه باش ديك الساعه نرجع لهذه. ان بي كتساوي لنا هي ان فاكتوريال على ان ناقص بي فاكتوريال فوا بي فاكتوريال. اوكي نون بلوتو غير صافي ان ناقص بي فاكتوريال صافي ان ناقص بي فاكتوريال. مزيان. دونك شنو غنعدلو في هاد القضيه هادي؟ غنعدلو هي 10 فاكتوريال على 10 ناقص 4 فاكتوريال. اولا كاين واحد الطريقه اخرى اللي هي ديال الملتيبليكاسيون. شنو كنعدل؟ كنشد اول رقم اللي هو 10 كنبقى راجع من الاولى 4 مرات، هي عندك هنايا 4، كنبقى راجع من الاولى 4 مرات، يعني 10 9 8 7 صافي حديناها 1 2 3 4. اوكي نبقى راجع 4 مرات وكنشوفها بلا كالكوليتريس شحال كتساوي. اوكي دونك هذه كتسمى سون ابل افيك
بلوتو سون ريبيتيسيون، ندير الرقم فيها ما كيتعاودش، الرقم فيها ما كيتعاودش. مزيان. دابا غنشوفو قلنا شنو قلنا شنو قلنا سون ريبيتيسيون هي ا 4/10. دابا غنشوفو افيك ريبيتيسيون، يعني الرقم فيها كيتعاود. نفس غنديو عاوتاني نفس المثال هو الكود ديال التليفون. في هذه الحاله هذه واخا نعاود الكود. دونك هنايا افيك ريبيتيسيون، دونك عندي بعض الخانات 1 2 3 4. مزيان. ملي كتبغي تدخل شي كود تليفون كيقول لك بانه خصك الحرف الرقم ما تعاودوش، لا يعني تدخل الرقم اللي بغيتي من 0000 حتى نتعرف 999. شحال كاين مجموع كامل؟ هو 10000. ولكن كيفاش نحسبوها؟ في الخانه الاولى شحال الاحتمال عندي؟ نقدر نعدل 10 الارقام ياك، والرقم اللي هنايا تا هو نقدر نعاودو ما كاينش مشكل، وهنايا تا هو نقدر نعاودو، وهنايا تا هو نقدر نعاودو، يعني ما كاينش مشكل. وشنو غنعدل؟ هي 10 أس 4. اوكي، 10 في 10 في 10 في 10 اللي هي 10 أس 4 اللي هي 10000. اوكي، اللي هي 10000. مزيان. دونك اخر حاجه شنو هي غنشوفوها ان شاء الله، اللي هي اون كومبينيزون. اون كومبينيزون، لا كومبينيزون. كومبينيزون، الكومبينيزون شنو المعنى ديالها؟ دونك الكومبينيزون غنقولوا هي c'est une disposition اللي هي نون اوردوني. دونك هذه الوحيده اللي هي ديسبوزيسيون نون اوردوني، يعني الترتيب فيها ما كيهمنيش. اوكي، نعطيو واحد المثال. قلنا ا بي سي، ا بي سي هذه بغينا فقط نهزو غير جوج ديال الحروف، غير جوج، يعني يا اما نهز ا او لا ا بي او لا ا سي او لا بي ا بي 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 سي او لا سي ا سي بي سي سي. هذه شنو هي؟ اون فوا عندي ثلاثه هزيت منهم جوج ياك، دونك غتكون يا اما الكومبينيزون او لا لارونجمون. هنايا غنشوفوا اول حاجه لارونجمون. كاين لارونجمون اللي هما هنايا افيك ريبيتيسيون، يعني كتشوف عندك ا بي بي سي سي. دونك عندنا هنا شحال مجموع كامل؟ ها 1 2 3 4 5 6 7 8 9. دونك شنو غنعمل ملي كيكون عندنا ارونجمون سون افيك ريبيتيسيون؟ شنو كنعدلو ان اس بي. شحال عندنا ان هنا؟ هو 3. مزيان، دونك هي 3. شحال حنا كنهزو فقط غير جوج ديال الحروف، يعني 3 أس 2. 3 أس 2 اللي هي شحال؟ 9. دونك هاي فين هي هادي ارونجمون افيك ريبيتيسيون، فين هي 9. دابا اذا عملنا ارونجمون سون ريبيتيسيون، ارونجمون سون ريبيتيسيون يعني الحرف ما كيتعاودش، ا كتحيد، بي بي كتحيد، و سي سي كتحيد. دونك شنو كنعمل ملي كيكون عندنا ارونجمون سون ريبيتيسيون؟ هي كنعدل ا ان بي. دونك ان شحال هي قلنا؟ 3 ديال الحروف، 3. شحال كنهزو منها؟ غير جوج، يعني هي 3 في جوج اللي هي 6. دونك 1 2 3 4 5 6. مزيان. هذه حاليا ارونجمون ديسبوزيسيون اللي هي اوردوني. دابا غنشوف الكومبينيزون ارونجمون حق النون هذيك ديسبوزيسيون اللي هي نون اوردوني. شنو قلنا نون اوردوني؟ انه ا بي كيساوي لنا بي ا، يعني الترتيب ما كيهمنيش، ا بي كتساوي لنا بي ا. دونك اي وحده معوده غنحيدها. بي ا قلنا هي ا بي، يعني بلا ما نكتب وحده. مزيان. ا سي هي سي ا بحال دونك غنمسح وحدها. بي سي هي سي بي بحال دونك غنمسح وحدها. شحال يبقى لي فقط؟ كيبقى لي غير 3. دونك شنو كنعدل حاليا؟ كنعمل سي هذه فيها افيك ريبيتيسيون سون ريبيتيسيون، ولكن نحاول نعدلو فقط غير سون ريبيتيسيون. دونك غنعدلو ان سي ان بي. كومبينيزون ديال ان بي. دونك شنو كنعمل؟ هي ا ان بي على بي فاكتوريال، اولا هي ان فاكتوريال على ان ناقص بي فاكتوريال بي فاكتوريال. يعني شنو عندي حاليا؟ عندي هنايا سي 3 من جوج. شنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا هي 3 في جوج، يعني داكشي اللي عندي لارونجمون اللي درنا قبيله 6 غنقسموها على بي فاكتوريال. بي فاكتوريال هي جوج، يعني جوج فاكتوريال هي جوج. دونك 6 كتمشي هادي مع هادي كتبقى لنا 3. دونك ها 1 2 3. دونك هي
3. غنشوفوا واحد التمرين باش نحاولوا ان شاء الله نفهموه مزيان، وغنساليو ان شاء الله هنايا باسكو الفيديو فريمون طويل بزاف، وصل حاليا واقيلا 18 دقيقه ولا 19. دونك غنشوفوا واحد التمرين. شنو قال لك في هذا التمرين؟ عندنا 10 ديال لي زوفريي، بغينا نعدو واحد الجروب ديال 4 اوفريي. مزيان، دونك واحد الطريقه سيمبلي مزيان. دونك عندنا 10 ديال لي زوفريي، عندنا 10 ديال لي زوفريي. اوكي، بغينا نعدلو واحد جروب ديال 4 ديال 4 لي زوفريي. اوكي، الجروب ديال 4 ديال لي زوفريي، بغينا فقط من الاخر بغينا فقط نهزو 4 ديال لي زوفريي. دونك بغينا نهزو 4 ديال لي زوفريي بهاد 10 هادي. دونك كيفاش كنهزوهم؟ كنعملو بصفه عامه طون انت ما عطاكش شي معلومه، الا ما عطاكش شي معلومه كيقول لك شكون اللي شكون الثاني شكون الثالث، شنو كتعمل نتينا؟ كتهز بصفه عامه. دونك شنو قال لك؟ عندك 4 ديال لي زوفريي، بغينا نهزو منهم 4. اون فوا كيقول لك عندنا دي بيرسون بغينا نهزو منهم قدا وقدا، كتعمل كومبينيزون. فهمتي؟ حيت ما عطاكش شي، ما قالكش بغيت نهز مثلا الرئيس، الفيس بريزيدون، عاد مثلا سكرتير ولا شي حاجه، قال لك بغيت نهز 4 من 10. دونك كتعمل كومبينيزون. اوكي، ديجا شنو كنعمل؟ سي عندك هنايا 10 هنايا 4. دونك شنو كتساوي لنا 10؟ دونك كتبقى ماشيه 4 مرات، يعني سي 10 9 8 7 غير 4 مرات مقسوم على 4 فاكتوريال. اوكي مزيان. اللي شحال؟ نو ماشي 4 فاكتوريال، سي 4 فاكتوريال. يعني شحال كتساوي لنا؟ كتساوي لنا 210. دونك عندنا 210 الجروب اللي نقدروا يعني نفورميو من هاد 10 ديال لي زوفريي. مزيان. السؤال الثاني شنو قال لك؟ قال لك بغينا نخسروا 3. دابا حاليا نخسروا 3 ديال لي زوفريي، ياك 3 ديال لي زوفريي من 3 ديال لي ماشين. دونك عندنا 3 ديال لي ماشين من هاد 10 الناس بغينا نهزو 3 ديال لي زوفريي. اوكي، باش يخدموا كل واحد في ماشين، يعني 3 ديال لي ماشين. ولكن شنو قال لك هنايا؟ قال لك انه واحد لا بيرسون يقدر يخدم فيهم 3 بيهم. واحد لا بيرسون يقدر يخدم فيهم 3 بيهم، يعني حنا عندنا 10 لي زوفريي، يعني واحد يقدر يخدم فيهم 3 بيهم. يعني هنايا نهزو عندنا 10 الاحتمالات، هنايا عندنا 10 وهنايا عندنا 10، حيت عندنا حق عندنا 10 ديال لي زوفريي. دونك اللي يخدم هنايا يقدر يخدم هنايا. شكون الشخص اللي غنهزو هنايا؟ يا اما نهزو لوفريي الاولي ولا الثاني ولا الثالث. دونك نقدروا نهزو 10 ديال لي زوفريي هنايا. اوكي، وهنايا 10 وهنايا 10، حيت قال لك واحد يقدر يخدم في 3 ديال لي بوست. دونك كتساوي لنا هي 10 في 10 في 10 اللي هي ان أس بي، طبعا اللي هي غتكون لارونجمون افيك ريبيتيسيون. دونك اللي هي 10 أس 3 اللي هي 1000. مزيان. باش نعطي واحد التلخيص بصفه عامه، غنعمل لكم واحد التلخيص. دونك هنايا قلنا كاين اون ديسبوزيسيون اوردوني الترتيب فيها مهم، وكاين ديسبوزيسيون اللي هي نون اوردوني. فهاد ديسبوزيسيون اوردوني فيها جوج، لا بيرميتاسيون و لارونجمون. الفرق ما بين لا بيرميتاسيون و لارونجمون، هادي كيعطيك ديك لي زيليمون كتبقى تبدل لهم بلايص، يعني عندك 8 كيبقاو 8، عندك 10 كيبقاو 10. هنايا كيعطيك مثلا 10 ولا 12 وكيقول لك بغينا نهزو منو غير 5 ولا 6 داكشي اللي كاين. اوكي، دونك كنهزو واحد لابارتي من كلشي. طبعا ملي كتكون اوردوني كنعدلو لارونجمون. دونك البيرميتاسيون قلنا ملي كتكون سون ريبيتيسيون ان فاكتوريال، كتكون افيك ريبيتيسيون ان فاكتوريال على داكشي اللي معاودين، مثلا ك فاكتوريال زد فاكتوريال فقط غير حروف وصافي. مزيان. arrangement كاينه سون ريبيتيسيون افيك ريبيتيسيون. سون ريبيتيسيون ا بي من ان و افيك ريبيتيسيون ان أس بي. هاد العناصر المجموع كامل أس داكشي اللي غنهزو هنايا. مثلا في حقاسي هزينا 3 الحروف، هزينا جوج الحروف من 3 الحروف، يعني 3 أس 2. كاينه ديسبوزيسيون اللي هي نون اوردوني اللي هي الوحيده اللي كاينه اللي هي لا كومبينيزون. دونك باش نقدر نميز ما بين هذه طبعا سهله، البيرميتاسيون سهله. عندك العناصر كتبقى تبدل لهم بلايص. فين كاين مشكل حاليا؟ كاين مشكل في لارونجمون
والكومبينيزون باش نميز بيناتهم ان واحده كتكون فيها اوردوني واحده نون اوردوني. اذا كان الترتيب مهم غنعمل لارونجمون، اذا كان الترتيب غير مهم غنعمل الكومبينيزون. مثلا اذا قال لك بغيت نوز فقط 5 الناس من 10 دونك شنو نعمل الكومبينيزون 5 من 10. اذا قال لك بغيت نوز 5 الناس خصني واحد الاول يكون كيقرا في هادي، والثاني كيقرا لي مثلا الاول كيقرا الماط، واحد كيقرا ليكونومي، واحد كيقرا اس في تي، واحد كيقرا الفيزيك، واحد كيقرا مثلا سيونس مات. دونك انا حاليا شنو عملتو عطيتهم انا بالترتيب. اون فوا كنعطيهم بالترتيب دونك هنا كاين لارونجمون. ملي فقط ما كنتسوقش كنقول فقط بغيت 5 الناس من 10 دونك كتكون الكومبينيزون اللي هي كتكون سي ان بي. دونك اذا ما فهمتوش شي حاجه بيان سور نيزيتي با مي بوزي ان بوزي دي كيسيون وان شاء الله نزيدو لي فيديو اخرين قريب ان شاء الله.